بيقول لك تورط ما عرف يشيل الفلتر. الفلتر ده بيقول لك انت ما تقدرش تستخدم الفلتر ده غير هي مره واحده بس، وعشان تستخدم ليه بقى؟ الفلتر لازم تضغط على الشاشه. فتعالوا نضغط على الشاشه كده نشوف ايه الفلتر ده. ايه بقى؟ ايه ده؟ ده ايه ده؟ ايه يا عم الفلتر ده يا عم؟ ايه ده؟ لا لا يا عم اوعى اوعى يا عم. ده عامل طب هي الفلتر ده اتبعت لي كنت هجربه، كويس ان انا عرفت بقى ايه مش هجربه ولا تحب اجربه. بيقول لك فلتر متحرش. بص الجيب ده حلو والله. الميمز لحد دلوقتي حلوه بس شمال، يعني هي ميمز شمال قوي يعني. هدوا صفوا الناس شويه يا جماعه. بيقول لك الدكتور كان مندوب توصيل، وصل اوردر يا فندم. ده ايه ده؟ جناح العمليات كام حسابك؟ فاهم؟ ناقص يقول له كام حساب. يعني انا لو كان اقول له ناقص بيبسي يا باشا، انا طالب كومبو مع. استنوا تاني. بصوا يا جدعان الدخله بتاعته، بصوا. دخلت والله طيار دليفري، والله دخلت طيار دليفري. لسه طازه. بص لسه الاوردر طازه.